السلام عليكم ورحمة الله. معكم بروفيسور هيفا التركي، استشارية نساء والولادة وتأخر الإنجاب من جامعة براي يونيفرسيتي من بروسلز، عضو هيئة التدريس في جامعة الإمام عبد الرحمن بن فيصل مستشفى الملك فهد الجامعي بالخبر. طبعا كثير من الاستفسارات تجي من الكثير من المرضى أو من الأخوات في المجتمع عن مسألة حفظ الخصوبة. أعتقد هذا الموضوع الآن بدأ يأخذ منحنى أكثر جدية، بدأ الناس تكون عندهم توعية أو وعي عن هالموضوع هذا، وأعتقد من واجبنا كأطباء وكمختصين في هذا المجال أن احنا نزيد من فكرة الوعي. زيادة على ذلك أن الحين احنا في شهر أكتوبر، شهر التوعية من سرطان الثدي، الله يحفظ الجميع ويشافي إن شاء الله جميع المصابين. فأعتقد أن هذا الوقت المناسب إحنا نتكلم في هذا الموضوع. حفظ الخصوبة شيء مهم جدا للسيدات. جميعنا نعلم أن السيدة بعد سن 35 تبدأ الخصوبة عندها تقل، ففرص الحمل تتضاءل. بعد سن 40 تكون الفرص فعلا قليلة جدا. لكن بعض السيدات قدر الله لهن أنهم يصابون بأمراض سرطانية تؤدي إلى احتياجهم لعلاج كيميائي أو علاج إشعاعي. الكثير من الأدوية الكيميائية أو الإشعاعية للأسف غير السايد افكت أو المضار أو المضاعفات الجانبية اللي تحصل تؤثر بشكل سلبي كبير جدا على المبايض. فالمبيض له فترة زمنية للعمل، وجود أسباب أخرى تؤدي إلى توقف المبيض أو عدم جودة عمله بشكل جيد راح تؤدي إلى فرص انعدام الحمل أو قلتها. مسألة حفظ الخصوبة تتكلم عن حفظ البويضات، تتكلم عن حفظ الأنسجة من المبيض، أو تتكلم بالشكل البسيط والأسهل عن حفظ الأجنة. بالنسبة للرجال كمان احنا نغفل الشيء هذا، بس نتكلم عن السيدات. بالنسبة للرجال كمان الذين يصابون بأمراض سرطانية ويحتاجون أنهم يتسوى لهم عمليات جراحية ويتلوها علاج كيميائي أو إشعاعي، فأيضا حفظ السائل المنوي، الحيوانات المنوية راح يكون سهل وجيد لهم في المستقبل. الموضوع كان يأخذ فقط كلام الفترة اللي فاتت، لكن نحن فخورون أن من شهر مارس أو أبريل 2019 هيئة كبار العلماء أجازت مسألة حفظ الخصوبة لمرضى الأمراض السرطانية، وهذه خطوة مباركة تشجع الناس اللي في المجال الطبي أنها تعمل جنبا إلى جنب وفق الشريعة وحسب القوانين المتبعة. فمثل ما قلنا إيش الأشياء؟ السيدات طبعا المتزوجات سهل جدا أو أسهل طريقة أن تحفظ الأجنة. تبدأ على برنامج للتنشيط، وعادة تكون أشياء سريعة، لأن خصوصا لما تكون راح تبدأ مبكرا في العلاج الكيميائي أو الإشعاعي. تأخذ كورس تنشيط مكثف، بعدها تسحب البويضات، تلقح، تتكون الأجنة وتحفظ بعد شفائها إن شاء الله من المرض وانتهاء العلاج الكيميائي أو الإشعاعي. بالنسبة للسيدات الغير متزوجات أو منفصلات أو whatsoever اللي ما هم في علاقة زواج في الوقت الحالي، إيش الخيارات الموجودة؟ الخيارات الموجودة هي حفظ البويضات. السيدة نفس الشيء تبتدي ببرنامج تنشيط وسحب البويضات، لكن البويضات تجمد دايركتلي لأنها ما تكون أجنة لعدم وجود حيوانات منوية. طبعا فرصة حفظ البويضات في السابق أو تجميدها كانت فرص النجاح فيها ما هي في المعدل الذي نطمح له جميعا، لكن الآن مع وجود طرق الحفظ بشكل أفضل النتائج بدأت تصير أفضل كثيرا عن السابق. بعد ما شفاء السيدة وبعد زواجها إن شاء الله ترجع تقدر تستخدم البويضات في حال عدم عمل المبيض.
في طريقة أخرى تستخدم كذلك، وهي حفظ نسيج المبيض. كان من الأول ممكن المبيض بشكل كامل يؤخذ ويجمد وبعدين يغرس، أو تؤخذ شريحة من أو نسيج من المبيض في طريقة معينة تسلايز وبعدين يحفظ للمستقبل، وبعدها بعد ما تشفى السيدة ممكن يغرس مرة ثانية، سواء على المبيض السليم أو المبيض الذي لم يصاب في العمل، أو أنه حتى يغرس في أماكن أخرى كاليد وغيرها. عالميا هناك فرص جيدة في السيدات، يعني وريبورتد الحالات هذه إلى السيدات بعد شفائهم، الكثير منهم على الرغم من وجود انقطاع في عمل المبيض وكأنهم وصلوا إلى مرحلة انقطاع الضمد، فهو صار في فشل كامل في المبيض. السيدات بعد ما رجعوا نسيج المبيض بدأت تصير عندهم دورة، وبدأ يصير في تبويض، وممكن تصير في فرص الحمل. السيدات طبعا اللي جمدوا البويضات إمكانية تلقيحها في الحيوان المنوي وبعدين نقلها أو زرعها في الرحم يزيد فرص إن شاء الله الحمل بعد ذلك. تقييم كل حالة هو الشيء المهم، لأن خصوصا لما تكون الأورام السرطانية لها علاقة في المبايض، فالواحد لازم يحرص إنه يكون يتعامل بشكل خاص مع الحالات هذه، لأن ما يتمنى في المستقبل لو يكون ماخذ شريحة من المبيض إنه يكون في إمكانية إصابة إنه يرجع السيدة للإصابة. فعادة تكون الحالات هذه البويضات أفضل من شريحة المبيض. أعتقد من حق كل مريضة أنها توعى في الشيء هذا، من حق كل مريضة أنها تتكلم مع طبيبها المعالج، طبيب الأورام أو طبيب النساء، أنها تحرص على فرصتها بحفظ خصوبتها لما بعد العلاج. لأن أنا أعتقد وجميعنا نؤمن بذلك أن القاعدة ليست فقط الشفاء من المرض أو الحياة، نحن نتكلم عن جودة الحياة. فجودة الحياة إنها نتمنى السيدات تمارس حياتها بشكل طبيعي، تصير فرصها جيدة إذا كتب الله لها في الحمل وإنجاب الأطفال والإحساس بالأمومة. فجودة الحياة هي المهمة. فأعتقد أن هذا الشيء لازم جميعنا نحرص عليه، جميعنا نوعي المجتمع بهالشيء هذا، ونوعي أنفسنا كأطباء أن نخليه من ضمن الأشياء اللي نمارسها لما نسوي كونسلتيشن لأي مريض من أورام السرطانية. هذا طبعا ينطبق كذلك مثل ما قلنا على الرجال المصابين بأورام سرطانية. الموضوع يمكن عند الرجال كثير أسهل من السيدات، ما يحتاج بروسيجر كبير أو سحب بويضات أو أخذ من زي ما يحصل في السيدات، فمجرد أن السائل المنوي يجمد لحد الشفاء إن شاء الله، ويقدر يستخدمه في حالة فشل عمل الخصية. في الأخير نتمنى لكم جميعا إن شاء الله يا رب حياة سعيدة مليئة بالصحة والعافية. ومن المهم أن نتذكر أن كثير من الدراسات بيّنت أن للأسف كثير من المرضى المصابين بأورام سرطانية للأسف لم يناقش معهم أبدا مسألة حفظ الخصوبة للمستقبل. فأتمنى إن شاء الله أن تكون هذه رسالة لنفسي قبل أي أحد ثاني، لزملائي الأطباء ولمرضانا جميعا شفاهم الله. بالتوفيق إن شاء الله.